أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر يا أيها المدثر قم فأنذر قم فأنذر وربك فكبر وربك فكبر وثيابك فطهر وثيابك فطهر والرجز فاهجر والرجل فاهجر ولا تمنن تستكثر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فإذا نقر في قلنا الناقور छोड़ दिया आपने في الناقور في الناقور فذلك يومئذ يوم गलत हो गया فذلك يومئذ يوم عسير فذلك يومئذ يومئذ يوم عسير فذلك يومئذ يوم عسير فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير على الكافرين غير يسير سين بر يسير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا ذرني ومن خلقت وحيدا एक तो आपने जार कलकला नहीं करना रहा जार और दूसरा खलक़त इसमें करना है ذرني ومن خلقت وحيدا ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وجعلت له مالا ممدودا مالا ممدودا مالا ممدودا وجعلت له مالا ممدودا وجعلت له مالا ممدودا مالا ممدودا مالا ممدودا وبنين شهودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا كلا إنه كان لآياتنا عنيدا
इधर उन्होंने ना वक़फ़ की वजह से ऊपर मद नहीं डाली कि वक़फ़ करना बेहतर है, कल्ला इसलिए मद नहीं होगी, वरना इधर आगे वक़फ़ नहीं करेंगे तो आगे हमज़ा है ना तो मद होगी। कल्ला इन्नहु कान लिआयातिना अनीदा। कल्ला मत भी छोड़ दिया आपने। कल्ला इन्नहु कान लिआयातिना अनीदा। है ना, वक़फ़ करें तो मद नहीं होती, वक़फ़ ना करें तो मद बेशक लिखी हुई नहीं है, मद मुनफ़सिल है। सउरहिकुहु सऊदा। सउरहिकुहु सऊदा। इन्नहु फक्कर वक़द्दर। इन्नहु फक्कर वक़द्दर। फ़क़ुतिल कैफ़ क़द्दर। फ़क़ुतिल कैफ़ क़द्दर। ثم قتل كيف قدر। ثم قتل كيف قدر। ثم نذر। ثم نذر. ثم عبس وبسر. ثم عبس وبصر. ثم أدبر واستكبر. ثم أدبر واستكبر. ثم أدبر واستكبر. فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. فقال فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. إن هذا إلا قول البشر. إن هذا إلا قول البشر. आपने हाजा पे मत छोड़ दी ये वाली, इन हाजा इल्ला कौलुल बशर। إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر। سأصليه سقر. وما أدراك ما سقر। وما أدراك. मत पूरी क्या करो। وما أدراك ما سقر. ما سقر سقر سقر. لا تبقي ولا تذر. لا تبقي ولا تذر. لواحة للبشر. لواحة للبشر. عليها 19. عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة. आपने एक ये मत छोड़ी है और ये गुन्ना छोड़ा है और इधर मत थोड़ी सी की है। وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة. आप पढ़े। وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة. وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا. وما جعلنا عدتهم إلا فتنة ऐसे فتنة للذين रोक लो आवाज
للذين كفروا अपने وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا. अब वक़फ़ की निशानी इधर ला है कि नहीं रुकना नहीं यानी रुक गए तो पीछे से पढ़ लेते नहीं इल्ला फितनतल लिल्लज़ीना कफ़रू लियस्तयक़िनल लज़ीना ऊतुल किताब إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم والمؤمنون चलो खैर في قلوبهم مرض والكافرون ماذا في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر وما هي إلا ذكرى للبشر ذكر कल्पना नहीं करना ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر ما تقولي كده إذا أسفر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء
منكم أن يتقدم أو يتأخر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين ما تذكروا إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين مصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة ما تذكره فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله ما تقول يشاء الله
الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة هو أهل